كلشي فهم الله سي با واش كلشي كيسمعني مزيان s'il vous plaît إذا كان شي بروبليم au niveau de son غير خليو un petit commentaire en bas. Donc, bonjour tout le monde, je me présente, c'est Selmi Omar. Donc, je suis chargé d'affaires de la société Dina Info. Donc, Dina Info, un petit rappel, donc, c'est une société marocaine, c'est basé à Casablanca. On est spécialisé sur tout ce qui est édition des logiciels et l'intégration Diallo, d'accord? En plus de ça, on fait ça, tout ce qui est importation et distribution, du matériel point de vente, bien sûr, et tout ce qui est matériel informatique. Donc, le webinaire d'Yelloum, Inch'Allah, donc, kif hatten, le thème d'Yelloum, c'est dédié spécialement des librairies, des papeteries, etc. Donc, la cible, l'adaptation de nos solutions, soit côté hardware ou la software, مع le secteur d'activité. Donc, غادي يكون معنا اليوم إن شاء الله. Donc, سي كمال أقصبي. Donc, c'est un ancien client ديالنا مازال خدام معنا. Donc, هو اللي غادي يكون معنا اون اكومبانيمون في هذا لو ويبينار هذا، وغادي نحتاجوه يعاودنا ليستوار ديالو مع تينا انفو، مع لو برودوي اتلاس كوم، مع كيفاش خدام بيه. دونك او سان دو لا سوسيتي ديالو كي او دي بيرو. داكور. دونك سي كمال. الو. وي سي عمر، انا نستمع سي عمر. Très bien. Donc, مرحبا. سي كمال, présentez-vous s'il vous plaît. غير باش. مرحبا سيدي. احنا ان شاء الله nous sommes librairie à Témara. Ou bien sûr je m'appelle Kamal Aksbek. انا هو المسير le gérant de la société. Très bien. La société créée en 2007 2007. كنا بدينا بان بتي لوجيسيال في الخدمه ديالنا، كان غير غير بيغاتي ماشي لوجيسيال، يعني غير ان سي دي من درب غلاف وبدينا به. لان كنا ديجا تنشوفوا انه لي انتريسون باش انك باش تجيري لا سوسيتي ديالك سيرتو في هذا الوقت الحالي ضروري خصك عندك بيان سور خصك اون سوليسيون اللي تعاونك شويه او نيفو ديال لا جيستيون اكسيتيرا. مي وي سيدي، مي لا سوسيتي من بدات تكبر شويه، كان لازم الحمد لله بدينا لازم اننا نشوفوا مسائل. دونك دير لا ميز اون بلاس ديال اون سوليسيون كي ريبون بلوس زعما لي بيزوان ديالك، وهي تكون تواكب كيف ما كنقولوا لافونسمون و لاميليوراسيون و ديفلوبمون ديال لا سوسيتي. اكزاكتومون سيدي. اكزاكتومون سيدي. بدينا نبحثوا في انترنت، نسولوا الناس بحال الناس عاديين. الناس اقترحوا علينا دينا انفو من سوسيتي ماروكان، قالوا لي راه عندهم دي لوجيسيال اللي هما مزيان اتلاس كوم. تري بيان تري بيان. درنا واحد بديت نقلب في الانترنت، درت واحد لو ميساج صيفطوه ان ميساج صيفط ان نسول الناس ديالكم على اتلاس كوم. جاوبوني في بلاصه تقريبا عيطوا لي في التليفون. هادشي في 2013. Très bien. Donc, حطيتي la demande ديالك sur le site web, تصلوا بك le service concerné, فهموا منك le besoin ديالك، وفيها صافي وبداو معك la démarche commerciale, c'est ça. Exactement. Très bien. شوف سي كمال، شوف s'il vous plaît، اسمح لي، شوف c'est possible دابا l'activation ديال la caméra. واخا. مرحبا، نورتينا سي كامل. مرحبا. الله يبارك السي عمر. دونك تصلوا بك صافي ابخي. ابخي جا عندنا سيف توزي اللي تنشكرو بزاف صراحه، دار معنا متابعه ممتازه ولا حتى الساعه الصراحه من 2013. توزي هو الريسبونسابل ديال سيرفيس سيبور اي فورماسيون بيان سور. اييه. ومن 2013 دابا 2021 الحمد لله زعما nous sommes très satisfaits من l'application من le service après-vente صراحه زعما بكل صراحه. دونك لا سوليسيون كتحس بها il répond les attentes ديالك، لي besoins ديالك. انا مازال زعما حنا مازال بتيت انتربريز صراحه. بالنسبه لا غام ديال لي بتيت انتربريز راه ما كاينش شي حاجه غيحتاجوها، يعني تيبان لي
tous les solutions راه كاينين في l'application ما Très نكذبش bien, عليك صراحه. très bien, زعما très bien. انا الى حتى الساعه تنقول ما لقيت شي حاجه اللي قلبت عليها وما لقيتهاش. Alhamdulillah. Donc, au niveau des besoins dialogues, qu'on a des besoins, qu'est-ce que tu remonter le service technique, côté paramétrage, chez Haja, donc, qui آه. redemolek, ou حتى فاش كيكونوا les mises à jour, كتلقاهم c'est correctif, c'est فيهم بيان سور زعما اللي بيان سور تزادوا كان جداد. دي ميزاجور اللي هي تري انتريسون، كانت دي ميزاجور اللي هي مهمه بزاف يعني من D'accord, d'accord. الابليكاسيون في 2013 ماشي في 2021 سي سور Très bien, bien سي sûr, سور. bien sûr. Déjà, غير في العام عندنا 2 à 3 mises à jour كندوزو فيهم في العام اللي كيكونوا bien sûr soit كتكونوا فيهم des améliorations soit côté fonctionnel soit côté législatif ou la mise à jour حتى vis-à-vis les exigences زعما étatiques. Donc ندوزو directement donc le produit حنا اللي كندويو عليه غير باش الناس كاملين يعرفوا le produit اللي كندويو عليه on parle على Atlascom. C'est la version dédiée les librairies, bien sûr. C'est Atlascom. Donc, Atlascom, c'est une solution, bien sûr, c'est une solution solution de gestion commerciale. Ça sert principalement à gérer l'activité commerciale d'ILEC. Et qui dit l'activité commerciale, dit l'achat, donc l'achat, approvisionnement, gestion de stock et la vente, bien sûr. لا بون Et اكزاكتومون après la vente, bien sûr, qui joue des états, les كيحتاجهم أي gérant, أي direction, bien sûr, كتحتاجهم. شوفوا ستاتيستيك وي statistiques et des consultations relatives, bien sûr, l'avancement, relative au chiffre d'affaires, relativement زعما plusieurs critères, les غادي نشوفوهم, bien sûr. Donc, généralement, هذه هي la solution. Théoriquement, هذا هو le principe ديالها. Ça sert à ça, bien sûr. Donc, ندوزو غير directement, نوريكم غير l'interface ديالها. D'accord, هي كيفاش كتبان. وي Parfait. Donc, le partage d'écran. Donc, qui va bien عندكم, ça marche? ça marche oui très bien. Très bien. Donc, هذه هي l'application. Donc, c'est ça l'interface de l'application. Bien sûr, on parle à la notion de chaque utilisateur qui trouve l'application avec un login au mot de passe ديالو. كيختار le profil ديالو هنا شكون ou le mot de passe ديالو. Ça marche. Donc, ندخلوا d'abord administrateur باش يعطينا l'accès la base كاملة. Très bien. Donc, هذه هي l'interface اللي كتلقاها قدامك directement فاش كتحل l'application ديالكم. Donc, فيها premièrement, هنا c'est côté paramétrage. On fait le paramétrage des clients. Les clients, bien sûr, on parle soit les clients on compte les معنا, on fait la création ديالهم, ou là les clients passagers نقدروا ندوزوهم حتى هما غير au comptoir ou le comptoir, bien sûr. Ou bien sûr, هاد la création ديال la création des clients, bien sûr, كندوزو كنحطوا les informations ديالهم, téléphone, l'adresse, bien sûr, l'adresse mail, etc. Tout ce qui est forme juridique, ICE, etc. Donc, les outils de contrôle, les catégories de clients, les classes ديالهم, les plafonds de crédit بالنسبة les clients اللي عندنا, les clients en compte, ou les dates d'échéance. نفيكسيو لهم حتى les dates d'échéance ديالهم. Donc, هنا كيقدر يعطيك مع داك لو كليون l'historique ديال لي فونت اللي درتي معاه, لي زونكور اللي عندكم معاه, لي سول اللي بينكم وبينه, دونك ليطا دو كونت معاه, و لي statistiques دي فونت, chiffre d'affaires اللي درتي mensuellement, ou les marges اللي بقاو لك, ou les nombres des opérations de vente, donc mensuellement sur 12 mois, ce qui fait sur l'année كاملة. Ça marche. Donc, on fait حتى le paramétrage ديال les fournisseurs ديالكم, et le paramétrage ديال tout ce qui est oui. مرحبا. اسمح لي سير سي عمر تفضل تفضل. مرحبا. Et le paramétrage, bien sûr, tout ce qui est article, il se fait sur la base de famille, sous-famille, هذا كندوزو l'article, bien sûr.
Donc, par exemple, les familles, قدروا يكونوا عندكم في librairie ديالكم plusieurs familles d'articles اللي خدامين عليهم. Par exemple, les articles en relation avec le scolaire, avec le bureautique, تقدر تكون حتى شي حاجة ديال l'informatique. Donc, là, on parle على trois familles. Donc, les familles, عاد نقدروا نديروا les sous-familles ديالهم. Si on parle, par exemple, à scolaire, نقدروا نحطوا des sous-familles, par exemple, primaire, lycée, collège, etc. عاد نقدروا ندوزوا l'article final. علاش هادشي؟ إلا خدمتوا بهاد لي سبيسيفيك هادو خدمتي بلا نوسيون ديال فامي سو فامي تقدر حتى في لي كونسلطاسيون في لي ستاتيستيك ديالك تطلعوهم لك باغ فامي شنو لا فامي اللي كتشفي فيها بزاف شنو لي فامي اللي كتخليك لا مارك شنو لا فامي اللي فيها الخدمه اللي ما فيهاش الخدمه وحتى وسط من لا فامي شنو هما لي سو فامي اللي فيهم الخدمه شنو اللي باش غير بور سو كونسونطري على تو سكي على اي حاجه اللي فيها لا فالور اجوتي بيان سور دونك نقدروا نكريو لارتيكل ديالنا باغ اكزومبل ارتيكل. Donc, c'est article, par exemple, primaire. La famille d'ILH, c'est scolaire. Sous-famille d'ILH, c'est primaire. Donc, désignation d'ILH. D'accord? Cette désignation, il est bien sûr l'étiquette caisse, il est les BL. Donc, c'est en relation avec les prix et les quantités. Qui vous le cache à la quantité en stock fait de l'article. Vous pouvez bien sûr définir. Chaque les كتبان بزاف تقدروا تحطوا les CE minimum ديالها ou les CE maximum اللي تبغيو تستوكيهم. باش غير توصل لهاديك سي مينيموم دونك السيستم هو كيعلمك كيقول لك اكو vous زعما atteint هذاك لو سي مينيموم غير pour faire l'approvisionnement ديالكم. دونك هنا au niveau ديال l'achat كيقول لك لو dernier prix اللي جايتي به هذيك l'article et le PMP ديالك c'est le prix moyen pondéré. Le PMP c'est le prix moyen pondéré. Au niveau ديال vente Au niveau de la vente, bien sûr, vous avez droit le prix de vente 1, 2, 3, donc ça dépend les catégories, ça dépend les clients d'Yelcom, mais vous avez droit le prix 1, 2, 3 et le prix minimum. Le prix minimum, donc, bien sûr, mais que 12 avec l'article, etc. Donc, c'est des articles, c'est des compléments, l'unité d'achat, l'unité de vente, etc. Donc, c'est des compléments, non? دونك هادشي اللي غادي تحتاجو دونك انفورماسيون تقدروا تحطوا فيها لا فوتو تقدر تشوف ليستوريك ديال لي زاشا ديالك ديال هذيك الارتيكل العدد من شريتيها بشحال شريتيها داكوغ لي كونتيتي لو بري ليستوريك ديال لي فونت لمن بعتيها بشحال بعتيها اكسيتيرا ça marche donc هكا كتكون vous avez bien sûr aussi bien sûr le paramétrage des données de base donc كتقدر من هنا دوز لي زاشا ديالك هذيك البروسيدور ديال لاشا ديال كامله بوند كوموند بوند ريسيبسيون رجعتي شي حاجه بوند ريسيبسيون كدير ان بوند روتور فاكتور فورنيسور افوار اي ريغلومون فورنيسور بيان سور دونك عندك لا ديمارش كامله ou la solution vous permettre bien sûr réel saisissif de la sorte vous pouvez faire le transfert vers les autres documents donc c'est pas obligatoire avec la ressaisie ou la شي حاجه في كل ما تسيزي كل شيء donc saisissif bon de commande fournisseur avec bon de commande on dit le transfert etc. D'accord donc انا حد داخل هنا parfait donc ما كاين لا كيسيون ولا حتى شي حاجه سي محمد مرحبا مرحبا سي محمد عندك شي كيسيون نقولها لنا مرحبا الو سي محمد اكتيفي المايك باش نسمعوك عندك لا بارول الو سي محمد السلام عليكم جو بونس وقيلا سي محمد عنده ان بروبليم تكنيك سي محمد دونك سي بون حتى يكوريجي لي بروبليم تكنيك ديالو و بيان سور نعطيوه لا مان باش بوزي لا كيسيون ولا لا رومارك ديالو ميرسي دونك نكملو دونك بارابور لي زاشا دونك شرحنا البروسيس ديالو عندك لي بروسيس دو فونت هنا الفونت سي بور لي كليون كونت ديالكم
client en compte bien sûr qui يحتاج ان بي ال فاكتور تصيفطوا ليه من بعد كيكون ان تريتمون من بعد يكون ان روتور ولا افوار والريغلومون ديال لي كليون اون كونت ديالكم سا مارش. وعاد اللي بالنسبه لي كليون بارتيكولير اللي كيجيو سور بلاص غادي نشوفوا التريتمون ديالهم في البوين دو فونت حتى هذوك غادي يتاو في الكونطوار. دونك تريتمون ديال البوين دو فونت سا مارش. دونك بالنسبه لك السي كمال، انت وي انت سا كيفاش مارش. كيفاش كيدوز لو تريتمون ديالك؟ كتخدم باطلاس كوم بالبوين دو فونت كومون زعما شرح لينا شويه واخا ليكسبيريونس. واخا سيدي مرحبا. انا نقول لك لا بروسيدور ديال يعني غنمشي بالبروسيدور من البروميير ايتاب حتى لديرني ايتاب. تري بيان. نورمالمون غنمشيو نورمالمون بروميير ايتاب تتكون نبداو بلا كوموند. داكور تتسيزي مثلا بارابور لا كوموند ديالك و تترسلها للفورنيسور. داكور تتوصل بلا كوموند. الوغ اون فوا هي تتوصل بديك لا كوموند ديالك تيمكن لك ترانسفيرها لابون دو ليفريزون، داكور تري بيان. وتيمكن لك تجري حتى ديك لي كوموند اون انستانس. يعني هذيك لا كوموند اون انستانس يمكن لك تجريها باسكو الا مثلا طلبتي واحد لي زارتيكل وتوصلتي بعض لي زارتيكل ولي زارتيكل اللي مازال ما توصلتيش بهم، كاينه واحد لا بوسيبيليتي باش انك تعرف لي زارتيكل اللي مازال ما توصلتيش بهم. داكور زعما انا بون. معاك مرحبا. الوغ نسيزيو البي ال ديالنا ابخي. وي ماشي البي ال، سمح لي، تنجيو البون دو ريسبسيون، لا بون دو ريسبسيون لان حنا داكور. تنهضروا على دونك لاشا. فاش كتجيك السلعه كدي ان بون هو البي ال ديال الفورنيسور ديالك بيان سور. اكزاكتومون بالنسبه لنا حنا ان بون دو ريسبسيون سي بون. داكور اي ابخي خلاص تتكون خلاص اما باغ موا ولا تشوف انت مع الفورنيسور ديالك كيفاش داير الاتفاق تاخذ لا فاكتور ديالك. حنا ناخذوا ليكزومبل ان تناخذوا لا فاكتور هنا سور بلاص. الوغ كوموند بون دو ريسبسيون فاكتور. داكور تري ديك بيان. الساعه تبقى لو ريغلومون. لو ريغلومون تتبقى على حسب لو مود دو ريغلومون. هادشي كله راه كاين في السيستم، اما مود تري بيان دونك هادشي اللي سبيس قلنا. ولا شيك ولا فيرمون ولا جميع لي مود راه. دونك هذا البوند بالنسبه كوموند للاشا. كيكون عندك ان بوزوان كتسيزي البوند كوموند ديالك كتصيفط للفورنيسور كتجيك السلعه كيصيفط لك البي ال كتسيزي انت في لابارتي اكزاكتومون ديال البوند ريسبسيون كي ريسبسيون اليمونتي لك لو ستوك. فاش كتجيك لا فاكتور هكا ترونسفير هذاك البوند ريسبسيون للفاكتور فاكتور سوا اكزاكتومون. كتخلصها ايميدياتمون ولا فاش كيوصل ليشيونس ديالها هكا تدخل الريغلومون ديالك وكتسيليكسيوني الفورنيسور والمود دو بايمون اللي عطيتيه الريفيرونس ديال اكزاكتومون الريغلومون والمونطون ديالو هكا صافي اكزاكتومون. كدوز لاشا ديالك. هادي دابا لاختيك لا اي اون ستوك دابا. دابا نمشيو Exactement. Donc, au moment للبارتي de la لا بارتي. validation de la bonne réception de la facture, ça alimente le stock. صافي تري بيان. دابا غندوزو لو فونت او لا فونت. D'accord. D'accord. ميم بروسيدور. تتبيع لارتيكل، تتصوب ان بون دو ليفريزون. إيه. بالنسبه للفونت كاين يعني يمكن لك تسيزيه او نيفو ديال جيستيون كوميرسيال D'accord. ولا او نيفو دو بوين دو فونت. حنا Des ما points عرفناش de vente. Ça dépend على حسب le الكونت. client. الا كان كليو دو كونطوار راه بوين دو فونت تتكون لو فونت سريع، يعني سريع على Exactement. لا جيستيون كوميرسيال. صحيح. متفق معك. اكزاكتومون. اي دونك ابخي وبالنسبة نعم سيدي. دونك هادو بالنسبة لي كليون قلنا لي كونطوار باساجي جاي ياخد شي حاجة ديالو دونك كيجي كيخلصها سور بلاص كدوز لوبيراسيون في الانترفاس ديال بوين دو فونت تعطي الارتيكل كدوزها في السيستم بلو كود ديالها صافي وكتخلص فيها. اكزاكتومون. بالنسبه لي كليون اون كونت كيجي عنده شي كوموند عنده شي حاجه كيعطيك اشنو محتاج كدير لي البي ال والفاكتور ديالو كتامبيميهم بالكاشي ديالو بليسيو بمسائل ديالو كتخلص معاه ولا من بعد لا كنتي عاطي ايشيونس من بعد فاش كيصيفط لك الريغلومون كتدخل تسيزي الريغلومون حتى هو بالميم فاصون بحال كيف دوينا على او نيفو ديال لاشا سي سا. اكزاكتومون سي عمر. تري بيان. دونك وبالنسبه فاش كيكون زعما عندكم الهوت سيزون فاش كيكون عندكم زعما الخدمه بزاف ولا لا رونتري سكولير ولا شي حاجه دونك كيكون كنشوفوا هكا زعما لي بارون اللي كيجيو كيكون عندهم هذاك الواقع ديال لي بوزوان ديالهم شنو طالبه لهم ليكول دونك كيجيبوها لكم vous faites هذيك لا بريباراسيون حتى هي في دي بون دو كوموند و ابري فاش كيجي كيبغي
ياخذ المسائل ديالو افو ترونسفيري هذاك لو بون كوموند الان بي ال وكتعطيوه المسائل ديالو سي سا زعما كيفاش انت اكزاكتومون. كدوز ولا شرح لينا انت على الاكسبيريونس ديالك زعما في لي بيريود بيك ولا في الهوت سيزون. واخا سيدي، حنا بالنسبه لا رونتري سكولير عندنا هي البيريود اللي تكون عندنا مهمه. الوغ بيان سور جبنا لو كليون لا ليست سكولير ديالو. بصراحه ما تنسيجوش لي كوموند، ما لان سي ديفيسيل باش سي دي كوموند، وكما قلت لك بانه باش يعني تتصوبها، يعني تجمع السلعه ديالك، وي وتدوزها في البوان دو فونت وتتخرج لو تري بيان تيكي وتتخليها في الساشي، وتيجي مولاها انت ديك النيميرو الساشي، ديك النيميرو ديال الساك ديال لو كليون تتكونسيرتي له اييه باغ ميساج، تتقول له داكور فوالا راه لا كوموند ديالك اي تريتي ولا اي بري، النيميرو تيكي او نيميرو ساشي هي كذا كذا، تيجي عندك لو كليون تعطيك دونك كتجي النيميرو كي ديالك. ايكيبيها وكيتخلص صافي. كتخلصوا صافي سي بون. ايوا انا انسيستي على انه دابا لو كليون ملي تعطيه لو تيكي وتيكون فيه لا ديزينياسيون وفيه لو بري حداها، تتكون عندك واحد الصوره، واحد المصداقيه، ماشي بيان بحال سور انك تدخل فوالا عندك القد والقد وما عرفتش ما شحال عرفتش لي هذه وشحال هذه ديتاي ما وشحال هذه. عرفتش لي سوم اكزاكتومون. هذه بالنسبه لي زافونتاج بالنسبه للكليون. بالنسبه لنا حنا تيجي ان كليون تيقول لك لو روتور، انت ديك التيكي هو اللي تعطيك الضمانه ان ديك لارتيكل راه خدام من عندك، ما خداش من جهه افكتيفمون اخرى. هذيك افكتيفمون التيكي هو اللي تعطيك الضمانه عاوتاني ان ديك لو كليون راه خدا ديك لارتيكل بهذا لو بري ماشي بهذا لو بري. الوغ هذا داكور زعما يعني انا تنقول صراحه يعني يعني باش يمكن لك تواكب يعني السرعه باش غاديين بها، راه ضروري خص الانسان يخدم بالوسائل الحديثه، اكزاكتومون. دونك هادو ضروري خص تكون دي عندك مويان اللي ليديكاسيون. دابا بالنسبه لينا واقيلا ولاو سي بريمورديال هادشي صافي لا لا، خاصك هادشي ضروري ما تحطو كيبقاش، باش هذا ما يعاونك. بقاش دابا بالخطر ديالنا، هذا بقى اكزاكتومون حياه او موت، واش باغي تستمر او لا باغي يعني تخلف على الموكب كما تيقولوا. ودابا زعما سي اون بارل على دابا زعما شحال ما انسان دابا قدر يدير لا ميزون بلاص ديال اون سوليسيون ديال جيستيون هكا اللي تعاونو دابا حس ليه الا كان هو سباق ليها كيف ما قلنا وي الا وي كان وي سباق ليها حتى وي يجيو ان مومون دوني غادي يلقى راسو واحد خاصه وما عندوش الوقت باش يدير هذيك لا ميزون بلاص ديالها وديجا الي اون روتار بيان فهمتي. سور. دونك لا بحال دابا الانسان حنا خاصو لو كا ديالنا لابليكاسيون ما يمكنناش نعملوها في، حنا الا بغيتي تعمل لابليكاسيون خصك تعملها في لو بلي تار موا باش اكزاكتومون يمكن لك اون بعد تادابتيها سيزون باش للحال يلا ديالك. عندك شويه وي على الاقل 6 ديال موا تدخل تنقول. تاليمونتي لا باز ديالك دير ان بتي اكزاكتومون. انفونتير ديالك وديك الساعه لي اه ريسيبسيون تولي تسيزيهم دونك يلا باش انت توالفها 6 شويه موا باش 6 ملي موا تجي. يعني كتجربه تنعطي انا 6 موا لابليكاسيون خصها تكون عندك قبل 6 موا من لاكتيفيتي ديالك، يعني تبدا بها تكون بيان سور يعني باش يلا تكون اون بون ادابتاسيون اون بون انتيغراسيون. لو تيست يعطيك 6 موا باش يمكن لك تعرف راسك. انا ما نكذبش عليك نقول لك واحد القضيه، انا دابا لابليكاسيون ديال اطلس وي من 2013 ل 2021 ومازال تنكتشف. علاش تنكتشف على حسب لي بوزوان ديالي. مثلا تلقى راسي اون بوزوان واحد الشيء، تنبدا نبحث، تنعيط للسيرفيس ابري فون تلقاها الحمد لله تستعملها تلقاها. انا نعطيك ان اكزومبل بسيط اللي هو عاد اكتشفته عاد البارح او هذه تقريبا واحد 2 جور. هي هي ديال لا جيستيون ديال لي برومو. صراحه شي حاجه ممتازه جدا سي يعني تري انا بعدا ريش بالكونسيبت اللي اه بغيتي تحطو. تخي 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 يعني شي حاجه زوينه. انا كنت مثلا كنت تنعمل دي روميز على لي زارتيكل. الوغ من اكتشفت لا كاز ديال برومو ما بقيتش نعطي دي روميز، بديت نعطي لا غراتويتي او دي اكزاكتومون روميز، دونك وهذا انا تيضيف لي اكثر. نشرحوا الناس صح واقيلا شويه الامور. هذا لو بوين هذا آه باش يفهمونا دو كوا اون يمكن بار. تعمقت شويه دابا بالنسبه انا تعمقت شويه باسكو انا صراحه اطلس انا متعمق فيه شويه. داكوغ تري بيان الله يودي مرحبا. الله يحفظك. دونك كيبان ياك السي كمال. تيبان مرحبا. Très bien. Donc, au niveau de l'Atlascom, حاطين لكم la possibilité دو faire des promos. هاد les promos هادو
ها هما كتعطي لا بروموسيون ديالك، كتعطيك لو نيميرو ديالها، سي التيب ديالها سوا انترفال ولا فيكس، كتعطي لا دات ديالها منين كتبدا وفين كتسالي هاد لا برومو دو او ça marche. وكتعطي لي زارتيكل اللي عليهم برومو ça marche. par exemple هنا on fait du 1 6 2021 au 15 6 2021 par exemple. donc غادي نقدروا نقولوا حتى لي زارتيكل l'article اللي عنده برومو. دونك برومو سوا غادي تكون بارابور لو بري ديالو، دونك سوا كنقولوها لو بري ديالو دو فونت، سوا كنقولوها شحال لا ريميز اللي فيه، سوا كنقولوها لا كونتيتي غراتويت اللي فيه. دونك مفهومه كاينين 3 تيب، سوا كيتبدل لو بري ديالو بري برومو على لو بري دونك بيس دو بري، سوا كندويو على اون ريميز الا خديتيها في هاد لا بيريود هذا تاخذوا بواحد لا ريميز ديال 15 ولا 20 ولا سي با، سوا الا خديتي هذاك لارتيكل عندك فيه دي كونتيتي غراتوي. دونك نقدر نقول ليه حتى كل لي كونتيتي منين كيبداو فين كيساليو. الا خديتي من ارتيكل من 1 حتى ل5 عندك اون يونيتي غراتويت، ونقدر ندير ليه حتى الانترفال الثاني. وإلا خديتي باغ اكزومبل من 6 حتى ل 15 باغ اكزومبل عندك 2 يونيتي غراتويت ça marche. دونك هكا كنحطوا ليه لي كريتير ديالو، سوا كنقول ليه عندك دي زونيتي غراتويت منه هو نيت لو ميم ارتيكل، سوا هناك جو ديكري شنو هو الارتيكل اللي عنده منه غراتويت. يقدر ياخذ هو كونتيتي من واحد الارتيكل اكس وانا كنعطيه غراتويتي لارتيكل ايغريك، دونك هنا نقدر نحط ليه حتى الارتيكل غراتوي شنو هو وشحال. دونك هذا هو لو كونسيبت. دونك كيف ما قلنا الارتيكل سواء هذيك الارتيكل اللي عليها برومو سواء كيكون فيها باس دو بري، سواء كيكون فيها ريميس، سواء كيكون فيها دي كونتيتي غراتوي، سواء من الارتيكل ميم او لا من ان اوتر ارتيكل بيان سور. دونك هادشي اللي دوا عليه السي كمال. وهذا السي عمر تتعطينا تتعاوننا حتى بعد ما تيجي ان كليون. دابا حنا مثلا عندنا دي بري دي زارتيكل مثلا تيفاجئك تيقول لك فوالا انا بغيت باكي ياك، تيقول لك انا بغيت باكي. دونك ملي تيكون باكي بيان سور خصك تعمل له ان بتي ريميس باسكو خدا بزاف. الوغ الناس اللي خدامين معاك غيضطر يعيط لك في التليفون ويقول لك فوالا راه جا عندنا واحد لو كليون الله يخليك واش نعمل له ريميز اللي ناخذها باكي. الوغ هاد لا جيستيون دو البرومو تتحل هاد المشكل، بيان تدير سور فوالا اون فوا يعني حتى باش ان الوجود ديالك في المحل هذا ولا اللي زوين في اطلس ولا يعني في الابليكاسيون ديال اطلس، حتى الوجود ديالك في المحل ما تيبقاش ضروري. يعني خص تكون حاضرين اي واحد خاص لا فاليداسيون ديالك في اي حاجه، خاصك توقف على اي حاجه. يعني تتجي الامور ديك ديك الساعه اي واحد تكون الخدمه ديالو اللي فاسيل فيابل دغيا يمكن له حتى هو يعني حتى هو يمكن له ياخذ قرار يعمل لا ريميز يعمل برومو يعمل كلشي عنده في الابليكاسيون. هو فقط هادشي اللي كاين. سي سامع جبا مرحبا سي سامع. Donc, une question, y a-t-il possibilité d'importer une facture client au fournisseur? Très bien. Si ça met la possibilité d'importer au niveau des factures fournisseurs, mais les factures clients. كمل سي كمال. دونك دابا الوجود ديال لو جيرون دونك يقدر زعما واخا ما يكونش الخدمه تمشي ترونكيل ما كاينش اشكال. ما تكونش اون ابليكاسيون يعني واحد خدام معك مثلا واحد البيريود هو غير يحفظ الاثمنه مثلا، انا نمشيو غير على مستوى الاثمنه. بخي مثلا ما خدمش معاك جا واحد اخر خصك تعاود له غير باش يحفظ لك الاثمنه بوحدهم. الوغ يعني ما عندكش اون ابليكاسيون ديال الخدمه عندك دي زوبستاكل بزاف، عندك عوائق ما غاديش تخدم بها فهمتي. انت خصك تسد يعني كما تيقولوا تسد العوائق الماكسيموم ديال العوائق باش يمكن لك تطور بيان سور. الوغ ملي تولي مضارب غير مع الثمن يعني اللي خدامين معاك ما عارفينش هي الاثمنه وخصك حتى هي تكون فيها حاضر. الوغ صح يا ان ديفيونس.
سور. بلا ما bien نهضروا sûr. على لا جيستيون دو ستوك، بلا ما نهضروا على لا جيستيون دي ريغلومون دو فورنيسور، بلا ما نهضروا على لا Très bien. جيستيون دي ريغلومون نافونسيو كليون. شويه في بزاف بزاف. l'application نوعيهم السي سمير. مم. دونك دونك لا عندنا بيان سور قلنا او نيفو ديال الفونت بالنسبه لي كليون، قلنا بالنسبه لي كليون كونت ديالكم عندك بوسيبيليتي من بوند كوموند فاش كيصيفطوا لك كتسيزيه. دونك بي ال بوند روتور فاكتور افوار un règlement client bien sûr. Au niveau de le stock, le système, ça vous permet bien sûr de faire l'inventaire ديالك, inventaire physique. كتاخدو من le système sous Excel, كتمشي دير l'inventaire, كتحسب bien sûr في le stock physique اللي عندك, كتعاود تحطو في اكسل, نعاودو نامبورتيو لك في السيستم وكتشوف. دونك لو سيستم هو il fait هذيك لا كومباريزون ما بين ليطا de ستوك تيوريك اللي كاينه في السيستم والغيال ولا الفيزيك اللي درتي انت سور بلاس. ولا كان شي دي زيكار كيطلعهم لك اون روج وكتشوفهم بور لا جوستيفيكاسيون كوريكسيون ديالهم. بالنسبه للناس اللي عندهم دو ديبو ولا شي حاجه ولا بليزيور ديبو, كاينه اون جيستيون ديال لي زيشونج انتر ديبو. دونك لابليكاسيون سي ملتي ديبو, دونك ما كاينش مشكل. الا كانوا دي ترانسفير اونتر لي ديبو دونك تقدروا يدوزوا فيا لابليكاسيون بيان سور. au niveau ديال لي زيتا دو ستوك عندكم بليزيور ايتا دو ستوك. دونك غير باش نشرحوا واحد القضيه. دونك كي دي ايتا دو ستوك دي كونتيتي اي فالور, داكوغ. ايتا دو ستوك هي quantité et valeur. Donc, on a le système عطيكم plusieurs états de stock. Par exemple, هنا عندك l'état de stock administratif كيعطيك شحال الكونتيتي اللي عندك en stock وفالوريزي بالبي ام بي. دونك لا كونتيتي اللي عندك en stock وفالوريزي بالبي ام بي والتوتال وشحال لا فالور ديال لو ستوك ديالك. هنا كيعطيك l'état de stock commercial, donc الميم كونتيتي فالوريزي بالبري دو فونت. هنا كيعطيك ايتا ستوك باغ دات, تقدر تختار لا دات اللي بغيتي ultérieur ويعطيك هو شحال كان عندك ستوك فيها. ايتا ستوك ديالك بالديرنيير بري داشا بار لو, ايتا ستوك كونطابل ديغريسيف لا بي سي باريتو. دونك بليزيور ايتا ستوك, كل واحد اللي محتاج شي كونسلطاسيون فيهم هاك يدخل كيلقاهم. Au niveau des consultations, bien sûr, نحاولوا نشوفوا le nécessaire هنا. كتشوف les mouvements ديال les articles, l'historique ديال les articles, شحال شريتي في العام, هاد الارتيكل من عند من شريتيها, بشحال شريتيها, لمن بعتيها, شحال الستوك انيشال اللي بديتي به العام, توتال ديال لي زونطري, توتال ديال لي سورتي وستوك فينال ديالك, لي زارتيكل دورمون, لي زارتيكل فيفون, شنو اللي كيتباع بزاف اللي ما كيتباعش بزاف, ليطا جورنالي ديالك. هذه مهمة. دونك كتقدر تشوف لا جورني ديالك ولا تختار لا جورني اللي بغيتي. كيقول لك ها لي دوكيومون كيتوش لو ستوك اللي دازو. دونك لي دوكيومون كيتوش لو ستوك سوا اون امون ولا اون افال. وهنا عندك لي ريغلومون اونكيسي ولا ديكيسي. دونك اي ايطا هنا غتقدر دير لها لابيرسو ان بي ام اكسبورتي اكسل, تعاود تخدم عليها كيف ما بغيتي, يا با سوسي. هنا لي كونسلطاسيون ريلاتيف لي كليون فيهم les états de compte, les documents non soldés, les commandes en instance, l'historique des ventes, les chiffres d'affaires, les marges bénéficiaires, les échéanciers, l'échéance, l'état de TVA, donc l'état de vente, plusieurs journal des ventes, تقريبا les consultations, les statistiques اللي تبغيهم. وسط من اي consultation, par exemple بغيت نشوف chiffre d'affaires, راك تاخذ les critères اللي بغيتي par client ou là pour l'ensemble des clients par les BL ou les bons de retour ou les factures ou les avoirs ou les BL ou les factures en même temps par date du haut. Donc libre ici. Sinon il a معزل حتى شي critère داش اوكي غادي يعطيني كلشي, غادي يعطيني لو توتال. واي ايطا كيف ما قلنا غتقدر تاكسبورتها اكسل تامبيميها اللي بغيتي. عندك aussi des consultations relatives les fournisseurs, نفس الحاجه اللي دوينا عليها au niveau ديال لي كليون عندك حتى au niveau ديال لي فورنيسور. دونك les états de compte général fournisseur, les documents non soldés fournisseurs, les commandes en instance, les chiffres d'affaires fournisseurs, l'historique ديال les achats. donc عندك plusieurs consultations relatives les fournisseurs bien sûr. دابا دوينا بالنسبه لي كليون اون كونت. عندنا هنا حتى الانترفاس بوين دو فونت غادي نشوفوها. دونك هذه هي الانترفاس بوين دو فونت. بالنسبه للكونطوار كتبقى مافيشي هذه. دونك هنا
كتسكاني l'article ديالك مع lecteur code à barre. Donc كتخرج لك l'article ديالك. Par exemple هذوك les articles كتعطيهم des codes 1 2 et 1 2 3. Donc par exemple je tape 1 2 le lecteur كيسكانيه هنا directement. هنا كتسكانها directement بالlecteur كتكتب وكيدير لك اونطري لو ليكتور هذاك الدوشيت كدير لك هكا دونك كيطلع لك لا لين كونتيتي 1 ا لو بري ديالها باغ اكزومبل لارتيكل الثاني سي 1 2 3 كيطلع ها هو دونك الا حاجه خدا منها جوج بيان سور هذاك 1 2 لا خدا منه جوج دونك كتبدل غير لا كونتيتي كتولي 2 كندير المود دو بايمون ديالي باش هادي يخلصني اس بي شيك اكسيتيرا دونك ولا هنا عندي البوسيبيليتي باش هذاك الكليون نسى شي حاجه بقى باغي عاوتاني باغي يزيدها ولا شي حاجه كندير لافونت ديالو اون اطونت باغي يعيط يسول عاوتاني شي واحد على شي حاجه كندير لافونت ديالو اون اطونت باش ما يبقاش معطل ليا البوين دو فونت ديالي نسيبي كليان اخر حتى فاش هو غادي يعاود يبغي يكمل وغادي ندير ليه الرابيل لا كوموند ديالو دونك انا نخلصها باغ اكزومبل هاد لو كليون عنده 480 درهم عندي 500 درهم باغ اكزومبل دونك يقول لك الروندي ديالو شحال سي 20 درهم directement dans l'opération suivante. Donc, point de vente très facile, très fluide et très pratique, bien sûr. Si Kamal, vous êtes toujours سي là. عمر مرحبا سي عمر معك. D'accord. Donc, il a عندك des remarques ولا شي حاجة قولهم لينا ولا شرح لينا انت زعما كيفاش كتخدم في البوان دو فونت. الصراحه بوان دو فونت بالنسبه يعني هي ان موديول ماشي ان موديول ما تعتبرش ان موديول في الابليكاسيون اطلس بوين دو فونت يعني تتكون ضروري ياك السي عمر. Donc, c'est un module complémentaire. C'est un module complémentaire. المهم يعني اللي تيبيع في الكونطوار يعني شي حاجه اللي هي ضروريه اكيد شي حاجه ضروريه جدا باسكو الفاسيليتي يعني لو فونت. حنا في لونطري سكولير باغ اكزومبل تنخدموا غير بها عندنا غير هو يعني على حسب يعني على حسب الا كانت مثلا حنا بالنسبه لنا عندنا باش يكون عندنا الدخول المدرسي تنستعملوا 3 بوين دو فون ثلاثه باش يلا اكزاكتومون باش تقدر تحكم حيت كتكون لا كادونس ديال الخدمه طالعه بوغ سيرفير ميو زعما لي كليون ديالكم. وزعما بصراحه يعني تتنفعنا بزاف صراحه هذا ما يمكن لي نقول البوين دو فون تري بيان هي سيستم دو فونت فقط يعني هادشي اللي كاين. مرحبا سي سامي عنده اون كيسيون غير بارابور لا فيرسيون اللي عنده سي 5.92 سي با غراف سي سامي نتصلوا بك نديروا لك لا ميزاجور ديال لا سوليسيون اللي عندك افيك ان غران بليزير سي سامي انت غير اتصل بينا كلشي عندك لي كونتاكت عندك كلشي غير اتصل بينا لا ميزاجور نديروا لك لا ميزاجور اكزاكتومون نديروا لك لا ميزاجور وتستافد منها ونشرحوا لك حتى لي زاميليوراسيون اللي كاينين تبدلات الانترفاس اون جينيرال وتزادوا دي زوتر بوين تيل كل الورك فلو تزاد شحال من حاجه تزادت لي بون داش الوغ d'accord donc بالنسبه للسي يوسف قال لك je voudrais savoir comment gérer les ventes d'achat d'une vente au comptoir au niveau d'Atlas point de vente. Très bien. Donc, ça dépend. Ahlina si Youssef, ou des points de gestion des points de fidélité, mais de la gestion qui est tout ce qui est bon d'achat et points de fidélité, donc c'est faisable sur système. تصل بينا زعما après le webinaire قول لنا غير شنو محتاج وحنا نخدموه معاك ماشي مشكل. دونك قلنا شرحنا دابا البوين دو فونت شرحنا لا جيستيون كوميرسيال خدينا ان كا بيان سور كي كونكري اللي هو سي كمال ولا سوسيتي ديالو دي بيرو دونك زعما شفنا زعما ناس هكا ديال لي ليبريري هو السيد خدام بلا سوليسيون il répond les besoins ديالو خدام بها on parle presque على 8 ans il est satisfait الحمد لله. سي كمال شي زعما بغينا غير نعرفوا اسكو vous êtes زعما فريمون بصراحه اسكو vous êtes satisfait زعما على لو بارتناريا ديالك ديال دينا انفو او دي بيرو وعلى الخدمه ديالك ديال اتلاسكوم.
خلاص نتوما راه تعرفونا يعني هذيك كما قلت من 2013. ما يمكن لي غير نشكركم زعما على لو سيرفيس وعلى لو سيستيم. وانا ديما تنقولها غير نقول انا جو سوي ان كليون ديال دينا انفو، ولكن داير انا بحال تعطي هذا ليكزومبل تقول انا داير بحال المغرب مع الاتحاد الاوروبي. يعني هو ماشي في الاتحاد الاوروبي ولكن هو في الوضعيه المتقدمه. انا تعتبر راسي زعما من الاسره ديال تنشكركم زعما صراحه بزاف. مرحبا سي كمال. نقول انا كليون الوضعيه المتقدمه ديال دينا انفو. بالنسبه لنا زعما بكل زعما بدون مجامله بكل صراحه لابليكاسيون تتجاوب على جميع المتطلبات ديالنا. انا تنعطي الراي ديالي صراحه البوان دو ديالي. شي حوايج ما كنتش تنعرفهم، ولكن من بحثت يعني كنت محتاج لهم وكتسحب لي ما كاينينش، ولكن من قلبت وبحثت وبالمساعده ديالكم وحتى لابليكاسيون غادي تلقاها باللي سي ان بو ستاندار مي او ميم طون سي ديفلوبي. دونك كتقدر الا بغيتي تبدا بها ستاندار بازيك هذاك الشيء اللي انت محتاج. او فيغ ا ميزور انت كيبداو يبانوا لك دي بوزوان كتلقى لا سوليسيون ريبون لهذوك لي بوزوان ديالك انسي دو سويت حتى كتلقى بيان سور لو نيفو دو جيستيون ديالك طلع. اكزاكتومون راه ليكزومبل عطيتك ديال البرومو اللي عاد عرفتو هذه بدو جو وراهي كاينه في لابليكاسيون يعني هذه مده طويله. اللي خلاني نبحث هو كما قلت كان يبقى لي اشكاليه ديال تيجي ان كليون تيبغي بواط واحد ما تبقاوش تنساو شحال عملنا له دلا غوميس شنو عملنا لك ديك المره واش نتحسب لك بهذا الثمن. دابا الحمد لله حلينا هذا المشكل بصفه نهائيه ما يعاودش هذا المشكل ما بقاناش نعاودوه. انه اي كليان غياخذ بالميم غوميز باش يكون تكافؤ. يعني حتى الكليون تعرف راسو ان هذا المحل اللي تيتعامل معاه راه تيتعامل مع دي جون بروفيسيونيل من ضابطين اومو ديالهم. ماشي انا تحسب لي بثمن وكليون اخر تحسب له بثمن. اكزاكتومون. دونك هذاك الشيء اللي كاين سور بابي كيف ما كنقولوا. مدام ماجده عندها اون كيسيون قالت لك quand on reçoit un lieu commandé par un client avec une avance. Exactement. Donc, faites le cas ديالك Madame Majida. Donc, avec les clients, فاش كيجي يدوز لك قالت لك Madame Majida زعما فاش كيجي un client qui commande un livre وكيعطي l'avance. كيفاش نقدر نطيتيها au niveau ديال Atlascom. Donc, c'est très facile. Donc, كنكريو هذاك لو كليون وكنسيجيو بوند كوموند ديالو على قبل هذيك لا كوموند ليفر اللي هو باغي في لو نون ديال هذاك لو كليون كندخلوا للريغلومون وكنسيزيو ليه ريغلومون ديالو كيتخاد كوم افونس. ابري فاش كيجي كيبغي يدي الليفر ديالو ولا لا كوموند ديالو كنديو بي ال هذاك لو بوند كوموند وفاش كيخلصها كنسولديو لوبيراسيون بلو ريليك اللي باقي ليه. سي سا زعما سي فيزابل سي تري فاسيل هادشي. سياسي صلاح السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ممكن لي أن أحصل على الفيديو مسجل لهذا الميتين؟ بيان سور سياسي مرحبا. دونك لي فيديو كاملين ديال لي ويبينار ديالنا دونك دابا راهم في ريكورد. دونك فاش كنساليو كنحطو كنابلوديو هاد لي فيديو هادو سور لا شين اوفيسيال ديالنا سور يوتيوب. سي لا شين سميتها سي دينا انفو. فو تابيغي سور يوتيوب دينا انفو غتطلع لك لا شين ديالنا غتلقى فيها لي ويبينار كاملين اللي دوزنا وي كومبري هادو كيتحطوا هادو في لي زونفيرون ديال 24 اور. مرحبا سي كمال. غير يعني باش نعطي ملاحظه من السيد هضر على بغى الفيديو. عملتي واحد في اليوتيوب واحد القناه ديال اطلس اكاديمي. اكزاكتومون هي تنصح بها لان انا البرومو راه ما عرفتش نجاريها في الاول ودخلت الاطلس اكاديمي وبها باش عرفت نجاري ما احتاجيتش نعيط للسيرفيس ابريفون. اكزاكتومون. دونك عندنا غير باش نشرح الناس عندنا واحد لاشين عندنا دو شين في يوتيوب. كاينه لاشين ديال دينا انفو سي لاشين اوفيسيال وكاينه اون دوزيام شين سميتها اطلس اكاديمي. هاد اطلس اكاديمي فيها دي فيديو توتوريال دي فيديو توتو كيشرحوا لك كيفاش دير اي حاجه. هاد لاشين هادي كنتكلف بها الكوليك ديالنا مسيو عز الدين تايو. دونك هو اللي كان دا لانيماسيون ديال هادوك لي فيديو هو اللي دا. دونك سون دي فيديو ديسكريبتيف بحال اون سورت دو فورماسيون اونلاين بحال بلاتفورم حاطين فيها اون فورماسيون اونلاين تقدر تدخل تشوف
comment créer facture, comment créer BL, comment créer un client. Donc, tu vois les étapes des vidéos فيهم une projection ديال l'interface كتشوف اللوجيسيال كيفاش كدير en même temps هو كيدوي وكيشرح لك كل حاجه لاش كتلاق. C'est une formation محطوطه اونلاين et gratuite 100%. كانت مهمه، كانت خطوه مهمه. Exactement. Ou tu as l'explication داكشي c'est très simple, c'est très basique et clair et واحد يقدر يفهم. Donc un spectateur anonyme, est-ce qu'on peut avoir un journal d'achat comme celui de vente dans la rubrique de consultation? Bien sûr, un journal d'achat, un journal de vente, ou un l'historique des achats, un l'historique des ventes, les parties de consultation. Donc, c'est en grosso modo. Bien sûr, quand on a un petit meeting, le webinaire, il confirmerait de la communication. Quand on a les mots-clés ou les grandes lignes, si jamais quelqu'un a plus de détails, plus de questions, vous pouvez bien sûr nous contacter. Comme les contacts d'Yanam, Khalinoum Likom, Kini sur Google, Dina Info, bien sûr, alhamdoulilah. Vous pouvez prendre contact avec nous ou comme le service concerné, le service commercial, ou le besoin d'Yelkom, ils ont les questions d'Yelkom Kamlin. Ou bien sûr, on peut bien sûr planifier des visites, des démonstrations chez les clients. Là, comme si on a un logiciel Kamel. نشرحوا لكم la solution ou bien sûr نقدروا bien sûr ديك الساعه نعطيوكم لي زوفر دو بري وديك الساعه اللي بغيتوها نجاوبكم على لي كيسيون ديالكم و لي بوزوان ديالكم. كاينه اون كيسيون هنا. Très bien, oui, exactement. D'accord, خليك معنا نعاودو نديرو غير la partage ديال l'écran. Donc عندك هنا au niveau ديال les ventes ديالك pardon au niveau ديال les ventes ديالك عندك l'historique ديال les achats. Donc c'est journal achat. تقدر تشوف les achats ديالك par date, par fournisseur, par article, etc. ولا ندير OK أو عطالي en détail. Donc le fournisseur, la date فلانية خديت مع الفورنيسور فلاني l'article هادي شحال la quantité شحال حسبها ليا شحال la remise اللي عطاني etc. و le prix ديال l'article اللي طلع ليا وكلشي وشحال انا كنبيعها وشحال ديال لا مارج اللي عندي فيها. دونك ما نطولوش عليك السي كمال وما نطولوش على الناس. كنتمناو زعما هذا الويبينار يكون ريش بور لي جون اللي زعما باغيين يحطوا اون سوليوشن ولا يشونجيو لي سوليوشن اللي عندهم. دونك اوني على ليكوت اللي احتاجيتوها غير اتصلوا بينا نعاودوا نشرحوا لكم نعاودوا نفيكسيو دي رونديفو نتلاقاوكم ولا اون لين ولا كيف ما بغيتو ونشوفوا لي بوزوان ديالكم ونجاوبوكم عليهم بيان سور وبيان سور احنا هاد الاشاره حتى او نيفو ديال لي بري بيان سور ils sont très زعما كومبيتيتيف très زعما ادابتي لي سيبل ديالنا بيان سور هما لي بي ام او لي بي ام اي. دونك سي اون سوليوشن ماروكان كيف ما كنقولوا ديديي لي ماروكان. دونك ما عندكم زعما ما عندكم مناش تخافوا سي غارونتي 100% خدامه لكم ان شاء الله. سي كمال جو فو ريميرسي بوكو بور لاكومبانيومون ديالكم وعلى لو طون. اخر كلمه سي عمر، يعني تنعاود ناكد من التجربه الذاتيه يعني شخصيه. زعما نقول للناس اللي زعما يعني تيسولوا على واش كاينه هاد البوسيبيليتي انا تنأكد انه زعما لي بوزوان ديالنا كلها الى حد الساعه كلها اللي موجوده الحمد لله اطلس. هادشي اللي كاين. مرحبا ميرسي بوكو. دونك مسيو عبد المطلب النصيري قال لك quelle est la différence entre ce programme et des programmes similaires.
Donc, كيف ما قال يلا عطى هذا l'argument سي كمال. Donc, les besoins ديالكم كاملين اللي غادي تحتاجوهم كاينين. C'est de كاين 1. De 2, c'est une solution marocaine ou les Marocains فاهمين la méthode de gestion ديال les Marocains ou l'économie marocaine ou comment ça se passe. Donc, حنا حطيناها telle qu'elle est حطيناها في une solution زعما informatique. Ou au niveau des options, c'est très riche. La solution adaptée plusieurs secteurs d'activité où غادي تكون 100% خدامة عليك إن شاء الله. Ou il a des questions, vous pouvez bien sûr nous contacter et merci. Si Kamal, je vous remercie encore une fois. بارك الله فيك، حتى حنا كذا نشوفك على تنشكرك. خير إن شاء الله. الله يحفظك يا Et سيدي، à la شكرا سي prochaine عمر. fois. Merci pour ان شاء votre الله temps. سيدي، شكرا عليك، ميرسي يا سيدي، الله يعاونكم. Je remercie tout le monde et merci pour votre temps. À la prochaine, Inch'Allah.